السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو غنهضروا على موضوع أسرة مغربية اللي هما جوج ديال الاشخاص، بوكريشة ومراته لبنينو. غنهضروا على سبب الغياب ديالهم وهذا الشيء اللي وقع لهم مؤخرا ولا غير مسلسل جديد كيف ما العاده. المهم غنهضروا على بزاف د الحوايج في هذا الموضوع هذا. كيف ما عارفين مؤخرا خرج بوكريشة ولبنى في نفس الوقيته، كل واحد في قناته، حيت بجوج بهم كانوا دافعين باش يشريو ديور. بوكريشة دار ومراته دار، فجأة خرجوا في نفس الوقيته. هو قال بلي ما قادرش يكمل فلوس الدار وما بقاش غيكملها، وحلم زعما ما بقاش غيكمل وهذه وهي كذلك. سبحان الله، يعني واش صدفه ولا ما عرفتش شنو. حتى هي خرجات وقالت نفس الحاجه، قالت انا نسمح في هذا الحلم، ما يمكنش نكمل الطريطات ديال هاد الدار، ومازال ليا بزاف الفلوس، مازال خصني ندفع بزاف الفلوس باش نكمل هذاك الخلاص ديالها وهذه. فصافي غادي نسمحوا في هاد الديور ديالنا اللي شحال من عام دابا تقريبا هما خدامين بهذا السيناريو هذا. كل مره كيخرجوا بفيديو الدار ما الدار، دفعنا الدار، اجي تشوف الدار كملات، ها الفراش، ها هذه. في الاخر قال لك صافي غيقولوا لمواليهم باللي ما بقاوش قادرين يكملوا الخلاص ديالهم وغادي يمشيو يكريو. كاين واحد الفئه ديال الناس ما تيقاتهمش وقالت يمكن غير طريقه جديده باش يتعاونوا معاهم الناس باش يصيفطوا لهم الفلوس وهذه. لكن انا غنحسن بهم الظن هذه المره هذه ونقولوا فرضا بصح نيت ما لقاوش باش يكملوا فلوس الديور، لان المشاهده ولات عندهم طايحه بزاف، ولات هابطه. ملي سعاد ما بقاتش كدير الفيديوهات صافي حتى هي خلات اليوتيوب في خطره، ما بقاوش لقاو مع من يتعاطاو، ما بقاو مشاكل، ما بقات معاطيه، ما كاين ما يدار في اليوتيوب، المشاهده هبطات ليهم. باش تعرفوا ما بني على باطل فهو باطل. كون من الاول انسان بنى قناه على الصح، على وجهه هو، شخصه هو، وعلى داكشي اللي كيدير هو، محتواه الاصلي، ما كانش غتهبط لهم المشاهده. لكن هما بناو القنوات على المعاطيه، على المشاكل، على قال لي نقول لك، قال فيا نقول فيك. فاش ما بقاش هادشي هذا هبطوا القنوات، هبطه صافي الارض. المشكله الكبيره دافعين في ديور على اساس غادي يكملوا ليهم الخلاص من اليوتيوب. ايوا شاءت الاقدار، المشاهده هبطات، ما لقاوش باش يكملوا، ناضوا حق شنو غنديروا، نمشيو نقلبوا على الكرا. واخا نقولوا مثلا هادشي بصح، فكان ممكن هادوك الفلوس اللي دفعتو في هاد الدار واللي دفعتو في الدار الاخرى تجمعوهم وديروا دار وحده برطمه صغيره تشاركوا فيها، لان الفلوس اللي دفعت لبنى في هذيك الدار غيكونوا كتار، لان الدار كبيره وثمنها غالي، فغتكون دفعات مبلغ كبير وباقي ليها ايضا مبلغ كبير. فهذاك المبلغ ديالها كان ممكن يزيدوا عليه المبلغ اللي دفع راجلها في الدار الاخرى، ويبيعوا الطوموبيل اللي شراو حتى هي ويشريو دار على قدهم، حيت هما جوج الناس وبنيه صغيره، ماشي ما محتاجينش كاع دار كبيره ولا فيلا ولا 300 متر ولا ما عرفت شحال كانوا كيقولوا هما. المهم كاين هذه الاحتماليه، وكاين احتماليه اخرى ديال لبنى ما شاء الله عندها الذهب. هي كانت كتوريه بيدها، شرات الذهب في الاول ديالها ديال اليوتيوب قبل ما تشري الدار، في عز المشاكل اللي كانوا عندهم، يعني كانت المشاهده طالعه، وشرات الذهبات نيت. فهادوك الذهبات تزيدهم على الثمن اللي دفعات في هاد الدار وتشري ابارطمون صغيره. يعني كاين شحال من حل. يعني ما كانش لاش يخرجوا لليوتيوب ويبداو ما عندناش، صافي وقفنا رجعنا للصفر. يعني كاين عندهم شحال من حل وشحال من طريقه باش انهم يشريو دار على قدهم. ما فهمتش انا هاد القضيه هذه. داكشي باش الناس ما تيقوش، واغلب الناس كيقولوا لهم هذه طريقه جديده ديال السعايه. واش نتوما على الزوج عنده محل ساوي 90 مليون وما لقيتيش باش تكمل الدار، كون درتي فيه شي مشروع غتلقى باش تكمل الدار، نتوما معولين اليوتيوب. باش تعرفوا ان اليوتيوب ديرها فيه غير زوينه. ها هما دوزوا شتى المشاكل ديالهم في المحاكم، هضروا عليها في اليوتيوب. المشاكل ديالهم مع الطليقه ديالو اللي بقى مطلقات سعاد، هضروا عليها في اليوتيوب. هضروا على الحمل ديال لبنى، هضروا على الخيانه هاد الاخره هذه. يعني داروا بزاف الحوايج غير باش بنادم يوفر واحد السكن، وما لحقش ليهم ما وفروش. لا ديالي بقى لا وجهي تنقى، داو الشوها، الناس كلشي كيعيرهم.
يعني هضروا على مواضيع خاصه بهم بزاف، ومع ذلك في اخر المطاف لقاو روسهم ما كاسبين حتى دار، يعني غيخرجوا عاوتاني يقلبوا على الكرا. وهاد الهضره ما كتعنيش انهم ما داروا والو من اليوتيوب، انا غير على ما كيبان لينا بوكريشه راه عنده محل يعني يساوي بزاف الفلوس، لبنى كذلك عندها الذهوبات ديالها اللي حنا عارفين الذهب الثمن ديالو شحال كيكون غالي، عاد زيد الفلوس اللي دافعين في هاد الديور هادو راه غيرجعوهم ليهم، واخا ما يرجعوش لهم كلشي لكن النص الكثير غادي يرجع ليهم. فهاد الشيء كامل ما يمكنش يعني داروا من اليوتيوب، غير هو هذاك الاستقرار ما كاينش، هذاك الامان اللي الانسان كيحس به اول ما كيدير واحد السكنه ديالو هكا يعني تكون مخلصه وكل شيء ما كاينش. يعني بداو بحوايج اخرين ما عرفتش واش سوء تسيير، واش هادشي هذا كله اصلا ما كاينش، غير كيطنزو غير طريقه باش عاوتاني يجلبوا التعاطف ويجلبوا المشاهده. ما عرفتش صراحه هاد العائله ما كتعرفش اشنو كيدور لهم في هذاك الراس، حيت بكثره السيناريوهات وبكثره المشاكل وبكثره الفيديوهات وداكشي اللي كيديروا، واخا يكون الموضوع بصح نيت داكشي نيت اللي واقع ليهم الناس ما غاديش يتيقوا، خصوصا لبنى. كل مره انا صافي غنطلق النهايه بكريشه دار ليا مبقيتش قادره نتحمل، وفي الاخير كيرجعوا كأن شيئا لم يكن، كيكونوا استفدوا من المشاهده ديال هذيك الايامات، لان الناس كيجيهم الفضول يدخلوا يعرفوا شنو واقع علاش هذه وهذه، المهم كيدخلوا يتفرجوا فيهم. عاوتاني هي كتبدا تهبط لهم المشاهده، كيبدا فيلم جديد، الصلح كذا تصالحنا جاب هذه مشي، المهم داكشي عندهم ما كيتسالاش لدرجه ولا داكشي صافي ما بقاش الناس ما بقاوش متيقينه. ولحسن الحظ يسرى انها تداركت الموقف وعرفات بان هاد المعاطيه وهاد الشيء هذا ما عنده فين يديها وما عنده فين يوصلها، فجرات راسها من هاد المحتوى هذا وبقات كدير فلوغات مع ولدها، روتينات، خدمات على قناتها كتخدم عليها، يعني في المونتاج، الميكرو، التصوير، الكاميرا، الكاليتي، كل شيء كتخدم عليه من جميع الجوانب. اما لبنى كانت عندها المشاهده واحد الوقيته لكن ما استغلاتهاش، كتلقى فيديو فيه نص ساعه وهي كتهضر وميكرو ما دايراهش، يعني عندها بزاف ديال المتابعين كيسمعوها والصوت ناقص وكتعطل وكتطول وكتبقى تهضر مع بنتها، يعني كتضيع الوقت. فالمشاهد شحال ما بقى متبعك غادي يمل ما يمكنش يبقى متبع كيتفرج في الخوا الخاوي، مخليه التليفون خدام، الكاميرا خدامه، وكتمشي حتى لعند بنتها تشوفها شنو بغات وهذا، وعاد ترجع تكمل الهضره والهضره لا علاقه يعني فهمتي، يعني الانسان كيفقد المصداقيه وحتى ما خدامش على قناته، ما كتحسش به داير مجهود باش يجلب مشاهدين جداد، باش الناس ما يملوش، باش الناس يعجبهم المحتوى، باش الناس يتفرجوا، لان كيف ما قلت لكم في الاول المحتوى ديالهم غير الهضره والمعاطيه. فاش الانسان كيوليو كيجيوه الفلوس بارده ما كيديرش عليهم مجهود، يعني غير كيشعل الكاميرا وكيبقاو غير هدر صافي، وكيحطوا الفيديو ما كيديروا ليه لا مونتاج، ما كيقطعوا ديك البلايص، ما كيقطعوا داك الشيء اللي ما خصوش يكون والو، كيحطوا الفيديو كما هو، كيجيهم المشاهدات بزاف فلوس داخله، كيحسب لهم صافي راه هذاك هو المحتوى. لكن نهار ما كيهضروش على المشاكل وما كيكونش شي موضوع اللي يهضروا عليه هكا اللي كيثير الانتباه وكيدير ضجه في السوشيال ميديا، حتى شي واحد ما كيدخل يتفرج مثلا شي اكله ولا شي روتين ولا هذا داكشي طويل ومجبد ما غيتفرج فيه حد. فملي كتكون الجوده ديال الفيديو طايحه حتى اليوتيوب ما كيقترحوش على الناس. اما بخصوص فين غبروا فكنظن كيقلبوا على الكرا حتى يجيو بفيديو عاوتاني فيديوهات، لانهم عندهم جوج قنوات، يقول لك احنا كرينا في هذه البلاصه وحنا هادي والرحيل وبداو معنا حياه جديده وكذا وكذا، راكم عارفين هذا الموال هذا اللي عشناه معاهم شحال من خطره. ايوا الله يدير الخير والله يصوب للجميع، وانا هنا غادي يسالي الفيديو ديالي، كنتمنى يكون عجبكم، وإلا عجبكم ما تنساوش تخليو لي لايك واشتراك للقناه، وبسلامه عليكم.